السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فصل الجامعة الرضوية منظر الإسلام أونلاين. الطلبة الأعزاء، نحن نفتح الكتاب ديوان الحماسة فنشرع في تفصيل الأبيات. أنتم مستعدون؟ نعم، وهو مرجوب لدي. نعم، افتحوا كتابكم ديوان الحماسة. أولا نشرع في قراءة العبارة، فاستمعوا لي. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قطري بن الفجاءة: لا يركن أحد إلى الإحجام يوم الوغى متخففا لحمامي، ولقد أراني للرماح دريئة من عن يمين مرة وأمامي، حتى خضبت بما تحدر من دمي أكناف سرجي أو عنان لجامي، ثم انصرفت وقد أصبت ولم أصب جذع البصيرة قارح الإقدام. وقال الحريش بن هلال القريعي: شهدنا مع النبي مصومات حنينا وهي دامية الحوام. الطلبة الأعزاء، إنكم سمعتم العبارة. نعم، فالآن نشرع في تفصيل الأبيات. وقال قطري بن الفجاءة. قطري هو منسوب إلى قطر، وهو موضع اسم للبلد. نعم، يقول الشاعر: لا يركن أحد إلى الإحجاب يوم الوغى متخففا لحمامي. لا يركن، ركن إلى معناه مال إلى، ركن إليه أي مال إليه، إلى الإحجام. الإحجام هو التخلف عن الحرب والفرار عن الحرب. فهمتم؟ يوم الوغى، الوغى اسم للحرب، متخففا لحمام. متخفف، تخفف يتخفف، التخفف معناه خاف، متخففا أي خائفا لحمام. الحمام معناه الموت. فهمتم؟ فالمعنى: لا يركن أحد إلى الإهجام، لا يميل أحد إلى الفرار من الحرب يوم الحرب، خائفا من الموت. فهمتم؟ لا ينبغي لأحد أن يميل إلى النكوص عن الحرب خائفا للموت. يقال بالأردية: کسی کے لیے جنگ کے دن پیچھے ہٹنا، پیچھے کی طرف مائل ہونا یہ مناسب نہیں ہے. کوئی بھی جنگ کے دن پیچھے نہ ہٹے موت کا خوف کھاتے ہوئے، موت سے ڈرتے ہوئے. وَلَقَدْ أَرَانِي لِلرِّمَاحِ دَرِيئَةً من عن يميني مرة وأمامي. وَلَقَدْ أَرَانِي، أراني إني أرى نفسي. للرماح، الرماح جمع الرمح، الرمح معناه واضح، السهم. دريئة، الدريئة معناه الغرضة، الهدف. فهمتم؟ ودريئة هي الحلقة التي أيضا هي الحلقة التي يتعلم عليها الطعن بالرماح. يقال بالأردية وہ کڑی جس پر لوگ اپنی تیر اندازی کے نشانے لگاتے ہیں، جس پر نشانہ لگانا سیکھتے ہیں. ہمارے اردو زبان میں تو نشانہ ہی بولتے ہیں.
من عن يميني مرة وأمامي، من عن يميني من جانب اليمين مرة، ومن مرة من من جانب الأمام. يقول الشاعر: لقد أراني للرماح دريئة، يقول والله لقد رأيت نفسي وذاتي ضريئة وغرضا للرماح والسهام من جانب يميني تارة ومن جانب أمامي أخرى. فهمتم؟ يقال بالأردية: یقینی طور پر خدا کی قسم میں نے اپنے آپ کو دیکھا کہ میں تیروں کا نشانہ بن چکا ہوں، اپنی دائیں جانب سے بھی اور کبھی اپنے سامنے سے بھی، کہ سامنے سے بھی دشمن تیر اندازی کر رہے ہیں میرے اوپر، اور دائیں جانب سے بھی دشمن میرے اوپر تیر اندازی کر رہے ہیں. حتی خضبت بما تحدر من دمی اکناف سرجی او عنان لجامی. حتى خضبت بما تحدر، خضب يخضب خطبا معناه لونه. فهمتم؟ بما تحدر معناه سال من دم، من زائدة، والدم هو فاعل تحدر. أكناف السرجي، أكناف جمع الكنف معناه الناحية، أكناف السرج أطراف والنواحي السرج. السرج معناه واضح. أو عنان اللجام، عنان اللجام. يقول حتى خضبت بما تحدر من دمي، يعني حتى إني أراني دريئة نفسي دريئة للرماح من جانب يمين، حتى خضبت بما سال من دم أطراف سرجي من جانب اليمين، وعنان اللجام من جانب الأمام، حتى تلونت بما سال من دمي، وجعلت ما سال من الدم أطراف السرج ملونة بالدماء، مخلوطة بالدماء، متلطخة متدرجة بالدماء. فهمتم؟ فها هنا أو لمنع الخلوف فلا ينافي الجمع، وأيضا يجوز أن تكون بمعنى الواو. فهمتم؟ يقال بالأردية یہاں تک کہ میں نے اپنے زین کے اطراف اور اپنی لگام کی، اپنے گھوڑے کی باگڈور اور لگام کی نقل کو اپنے بہتے ہوئے خون سے رنگ ڈالا، یعنی میں نشانہ بن گیا تیروں کا، یہاں تک کہ میرے تیر لگے دائیں جانب سے بھی، اور آگے سے جو تیر لگے تو دائیں جانب سے جو تیر لگے تو اطراف سے خون بہ رہا تھا، تو اس کی وجہ سے زین کے اطراف خون سے لت پت ہو گئے، اور آگے سے جو خون تیر لگے اس کی وجہ سے آگے سے خون جو بہ رہا تھا اس خون سے میرے گھوڑے کی لگام لت پت ہو گئی. ثم انصرفت وقد أصبت ولم أصب جزع البصيرة قارح الإقدام. انصرف ينصرف انصراف معناه رجع. نعم. وأصاب الرجل إذا قتل أو جرح غيره، وحينما يقال أصيب مجهول، فأصيب الرجل أي إذا قتل أو جرح. فهمتم؟ الجزع ما بلغ من الخيل الحولين وهو يستغني عن الرياضة، والقارح منها ما بلغ نهاية السن من أسنان الخيل.
وهو الجزع والقارح هما منصوبان على الحلية من ضمير المتكلم يقول إن ثم انصرفت عن القتال، أي إنني رجعت عن القتال وقد أصبت الأعداء بالقتل والجرح، أي إنني قد قتلت الأعداء وجرحت الأعداء جرحا شديدا، ثم رجعت بعد القتل ولم يصبني أحد منهم بالقتل، أي لم يتمكن أحد منهم أن يقتلني أو يجرحني، وإنني كنت في هذه الحالة وكانت بصيرتي في هذه الحالة في عين الشباب كالجزع، فهمتم؟ وكان إقدامي بالغا للنهاية كالقادح. يقال بالأردية پھر میں جنگ سے لوٹا اس حال میں کہ میں دشمنوں کو میں نے قتل کیا، زخم دیے، ولم اصب، اور مجھے نہ قتل کیا گیا نہ مجھے زخم دیے گئے، تو میں لوٹا اس حال میں جزع البصیرتی کہ میری یہ بصیرت عین شباب پر تھی، قارح الاقدامی کہ میں تیزی سے اپنے آگے کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا. بات سمجھ میں آئی؟ تو جزع البصیرہ ہا ہونا شبہ الشاعر البصیرة بالجزع، والجزع هو ولد الفرس بلغ إلى الحولين، بلغ الحولين. القارئ هو ولد الفرس قد بلغ النهاية من السن، فإنه شبه البصيرة بالجزع والإقدام بالقارح، ثم أضاف المشبه به إلى المشبه، ففيه نوع من التشبيه البليغ. تو پھر میں اپنی جنگ سے لوٹا اور مجھے قتل نہیں کیا گیا، میں نے قتل کیا لیکن مجھے قتل نہیں کیا گیا. میں لوٹا اس حال میں کہ میری نگاہ یعنی شباب پر تھی، یعنی میری نگاہ ویسے تیز تھی جیسے کہ 2 سال کا گھوڑے کا بچڑا تیز ہوتا ہے، اور میں پیش قدمی کرنے والا تھا، ایسے تیز رفتار تھا اپنے مقصد کی جانب جیسے کہ جوانی کو پہنچا ہوا گھوڑے کا بچہ تیز رفتار ہوتا ہے، ایسی میں اپنی مقصد کی جانب پیش قدمی کرنے والا تھا. وقال الحریش بن الهلال القريعي شهدنا مع النبي مسومات حنين وهي دامية الحوامي. شهدنا من شهد يشهد معناه حضر، ها هنا الضمير للخيل، شهدت الخيول، شهدت الخيل مع النبي صلى الله عليه وسلم مسومات أي معلمات. مسومة ما الخيل التي جعلت عليها علامات ليعرف ويتعلم، وهذه العلامات تجعل على أفراس جياد، فمسومات هو دليل على الجياد. حنينا اسم للموضع، وهي دامية الحوامي، وهي دامية اسم فاعل من دم يدمي، دامية الحوامي، دامية أي متلطخة بالدم، الحوامي جمع الحامية، وحامية هو طرف الحافر للفرس. فالمعنى شهدنا مع النبي مسومات، أي شهدت الخيول مع النبي صلى الله عليه وسلم، والحال كانت تلك الخيل مسومات معلمات جعلت عليها علامات الجودة. حنينا شهدت وحضرت مكان حنين،
وهي دامية الحوامي والحال إنها كانت متلطخة بالدم حواميها وأطراف حوافرها. فهمتم؟ يقال بالأردية. گھوڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حنین میں حاضر ہوئے اس حال میں کہ وہ سب گھوڑے نشان زدہ تھے. وہ سب کے سب ان کی ٹاپیں خون سے لت پت تھیں، یعنی دشمنوں کے لاشوں پر وہ دوڑے تھے جس کی وجہ سے ان کی ٹاپیں خون سے لت پت ہو چکی تھیں. ووقعت خالد شهدت وحكت سنابكها على البلد الحرامي. ووقعت خالد أي شهدنا، وقعت خالد أيضا، شهدت وحكت، حكى يحكو معناه وطأ سنابكها. سنابك جمع السنبك هو طرف الحافر على البلد الحرامي. المراد من البلد الحرام المكة المكرمة. فالمعنى تلك الخيول قد شهدت وحضرت وقعت خالد بن الوليد في يوم فتح مكة، وهي قد أوطأت سنابكها وأطراف حوافرها البلد الحرام وأرض البلد الحرام. هي كانت في غاية من الجرأة وفي غاية من العدو والجري. يقال بالأردية. وہ گھوڑے خالد ابن ولید کے مارکا آرائی میں بھی، مارکے میں بھی حاضر ہوئے. انہوں نے شہر حرام یعنی مکۃ المکرمہ کی سرزمین کو اپنے ٹاپوں سے روند ڈالا. روند ڈالنے کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ مکہ شریف کو انہوں نے فتح کر لیا اور کافروں کو اس سرزمین پر روند ڈالا. نعرض للسيوف اذا التقينا وجوها لا تعرض للطام. نعرض من عرض يعرض تعريض معناه عرضه أي أورده للسيوف. السيف جمعه سيوف. إذا التقينا يلتقي معناه لاقى. وقابل وجوها هو منصوب على أنه مفعول به لقوله نعرض. لا تعرض للطام. اللطم من لطم يلطم لطما ولطاما معناه اللطم. فهمتم؟ فالمعنى نعرض للسيوف إذا التقينا. نحن لا نورد وجوهنا للطام، فلا يتمكن أحد أن يلطم على وجوهنا، ولكن حينما نحن نلاقي الأعداء ونقابل الأعداء ففي ذلك المقابلة وفي ذلك في تلك التعارك نحن نورد وجوهنا للسيوف. فهذه الوجوه هي نعرضها للسيوف ولا نعرضها للأطقام. فهمتم؟ وهو كناية عن التذليل، أي لا نعرضها للتذليل. فمن عادات العرب إنهم إذا يريدون تذليل أحد فيلطمون وجوهه. فهمتم؟ يلطمون وجهه فهو دليل للتذليل. يقال بالأردية. ہم تلواروں کے لیے اپنے چہروں کو پیش کر دیتے ہیں اذا التقینا، جب دشمنوں سے ہماری مدبھیڑ ہوتی ہے. ولا تعرض للطام، اور چپت مارنے کے لیے تھپڑ مارنے کے لیے ان کو پیش نہیں کیا جاتا، یعنی ذلیل نہیں ہوتے. نعرض ولا تعرض بینہما طباق للسلب. وكذلك بين السيف واللطام أيضا طباق للإيجاب. في هذا البيت
صنعة المقابلة. ولست بخالع عني ثيابي إذا هر الكمات ولا أرامي. لست بخالع، خلع الثوب معناه خلع الثوب أي أخرجه عني ثيابي، وهو كناية عن خلع الأسلحة، أي إنني لا أخلع أسلحتي عن جسدي. إذا هر الكمات، هر معناه كره، الكمات جمع الكمج، الكمي هو لابس السلاح. ولا أرامي، الرام يرامي مرامات، هو الرمي من بعيد. لا أرامي، لا أرمي لا أرمي بالسهم من بعيد، بل أنا أقتحم وأدخل في المعركة ثم أرمي من قريب. يقول لست بخال عني ثيابي، أنا لا أخلع أسلحتي عن جسدي، بل أنا لا أزال لابس السلاح في كل آن ولمحة. إذا هر الكمات، حينما كره الكمات لباس الثياب ولباس السلاح، ففي ذلك الوقت إني لست بخالع عني ثيابي. ولا أرامي، أنا لا أرمي بالسهم من بعيد، بل أنا أقتحم في مكان ضيق للحرب. ففي بعد الدخول في المضيق أنا أرمي من قريب. يقال بالأردية میں اپنے کپڑوں کو اتارتا نہیں ہوں، جبکہ ہتھیار بند بہادر کپڑوں کو ناپسند کریں. کپڑوں سے کنایا ہے، کپڑوں سیاب بول کر کنایا کیا ہے ہتھیاروں سے، یعنی اپنے ہتھیار نہیں اتارتا ہوں، جبکہ ہتھیار بند لوگ ہتھیار اتار لیں، ہتھیار سے لیس لوگ ہتھیار کو ناپسند کریں، تب بھی میں نہیں اتارتا، یعنی میں بڑا بہادر ہوں، ہر وقت ہتھیار سے لیس رہتا ہوں. ولا ارامی، اور میں دور سے نیزہ زنی بھی نہیں کرتا، بلکہ جنگ میں گھستا ہوں، تنگ جگہوں میں گھستا ہوں اور اس کے بعد قریب سے جا کر نیزہ زنی کرتا ہوں. وهذا دلیل علی شجاعتی. ولكن يجول المهر تحتی الى الغارات بالعضب الحسابي. ولكن يجول المهر، المهر معناه ولد الفرس، جعل يجول معناه طاف تحتي إلى الغارات إلى النهبات بالعضب الحسام. العضب الحسام معناه السيف القاطع. نعم. ولكن ولد الفرس المسرع هو يجول ويطوف تحتي، هو يذهب بي إلى الغارات والنهبات والسلبات، والحال أنا أكون متلبسا بالسيف القاطع الماضي. يقال بالأردية لیکن تیز رفتار گھوڑے کا بچہ بچھڑا میرے نیچے لوٹ ماروں کی طرح غارت گریوں کی طرف گردش کرتا ہے. گردش کرنے کا مطلب میرے نیچے، یعنی مجھ کو، میں اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہوتا ہوں، وہ میرے نیچے ہوتا ہے، وہ مجھ کو تیز رفتار گھوڑے کا بچھڑا تیز رفتار مجھے غارت گری اور مار کا آرائیوں کی جانب تیزی سے لے جاتا ہے. بالعضب الحسام، کاٹنے والی تلوار کے ساتھ، اس حال میں کہ میں کاٹنے والی تلوار کے ساتھ ہوتا ہوں. نعم فهمتم؟ حسن والحمد لله. فاليوم ينتهي الدرس، نحن نلاقيكم فيما بعد إن شاء الله تعالى. نعم أنتم منتظرون، أنا أيضا منكم، أنا أيضا معكم من المنتظرين. نعم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.